السلام عليكم الاخوات. بما اننا على ابواب الصيف، نقترح عليكم هذا العصير اللي كيجي زوين بزاف ولذيذ وكله منافع. بالنسبة لهذا العصير كنحتاجو ل 600 مليلتر من العصير ديال البرتقال، وعندي تما حامضه معصوره كما كتشوفوا معايا، وعندي 3 ديال الجزرات متوسطي الحجم مسلوقين وكذلك مقطعين بهذه الطريقة هذه. هنايا غادي ندير داك الجزر مع داك الليم في داك العصير ديالنا تاع البرتقال، وغادي نضيف له السكر على حساب الحلاوة. انا ضفت هنا فقط 5 ديال الملاعق ديال السكر، يعني 5 كما كتشوفوا معايا. الا كان عندكم البرتقال ديالكم حلو ما تضيفوش السكر، ضيفوا غير معلقه، نتوما عينكم ميزانكم. بالنسبة للاخوات لهذا العصير هذا راه كله منافع وكذلك زوين بزاف ومنعش في هاد الوقت هادي. من بعد الاخوات ضيفوا واحد sachet vanille بغيتو، وطحنوا الكل وخليوه يبرد، وها هو بالصحة والراحة عصير جد رائع ومنعش. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم في امان الله وحفظه. ما تنساوش تخليوا لي تعاليق وكذلك اللايك والاشتراك في القناة الى عجبكم الفيديوهات اللي كنزل لكم. وخليتكم في امان الله ومع السلامة.